السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شلونك دكتور؟ الله يحفظك. شلون صحتك؟ والله بخير. والله دكتور، يسولفون على جدك بأن هو كان أخصائي بكل الأمراض. نعم. وحسب ما سمعنا، وإحنا من العمارة جايينك. حياكم الله. رحم الله والديك. خدمة. يقولون أنت يعني خذيت هاي الشغلة من جدك. طبعا. ما يعسى عليك شيء. أبد. نهائيا. أبد ما يعسى عليه شيء. يعني حتى السرطان الطيبة. أبد، سرطان، فتقريح، أي مرض مزمن بالبشر أنا طيب. بدون مقابل. إي، فأسولف لك سالفة. أحد الأيام هذا الزلمة بمعركة تصوب طلقتين مالات دوشقة. مال دوشقة. برجله أخوي. كان احنا ليش جيناك؟ فأنا هسه حاليا راح أطلعها له قدام الناس وقدام المشاهدين، وخلي يقولون هذا كذاب. خوش حكي. هسه راح اطلعها. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. هاي وحده. اللهم صل على محمد وآل محمد. وهاي الثانية حذر. هاي الثانية. اللهم صل على محمد وآل محمد. هاي كلها اللهم صل بركات على- حنيش، مع تحيات أمانة حنيش وأطباء. بس اريدك تقرا عليها على مود الطيب. إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إلى رحمة الله إن شاء الله مشاهد. يعني ايش قد الطيب؟ باكر. باكر؟ إي باكر، إي باكر الطيب إن شاء الله. وهذا اللي تجوز اثنين. الاثنين إن شاء الله هم باكر يطيب. إي نعم. يعني بدون عملية ولا بين. بدون يعني اللي بيه سرطان هسه الطيبة؟ الطيبة قبل. والله نعم. زين، الما حامل تحبلها؟ الما حامل؟ ايه؟ اي احبلها. شلون؟ بطريقتي الخاصة. احد الايام جدي اتت له وحده، قالت له: يابا انا ما احبل، ما انجب اطفال، راح يطلقوني من زوجي، صار لي 20 سنة ما احبل. اخذ جدي مسح على راسه وعلى كتفه وما ادري شنو. صلوات. ثاني يوم حبلت. صلوات. ايش قد جابه؟ اربعة، شرط مطهرين. ابويا اي مطهر. والله العظيم افلح. زلم. اي. صلوات على محمد. اي مطهر وعمره 3 اشهر. اي يابا. بعد تحيات. وي. وي الله ربكم وعقيل ابو مسلم يحبكم.